بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب. واليوم سنتكلم عن شخص مشهور جدا اسمه شاول الطرسوسي، والمشهور أكثر باسم بولس، المؤسس الحقيقي للديانة المسيحية. في البداية، لو كنت مهتما بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس حتى تأتيك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. القس المشهور جدا فهيم عزيز في كتابه الأكاديمي جدا المدخل إلى العهد الجديد يصف بولس بالكلمات التالية: يعتبر الرسول بولس أهم شخصية ظهرت في تاريخ المسيحية بعد المسيح نفسه، ولقد وضح في خدمته الواسعة المتصلة وغيرته المتقدة للعمل الذي يقوم به وكتاباته الكثيرة أنه الرجل الذي استطاع أن يفهم عمل سيده ويفسره أكثر من أي رجل آخر. وكاتب سفر الأعمال كما سبق القول يخصص حوالي نصف كتابه عن نشاطه وإرساليته. وطبعا في الغالب كاتب سفر أعمال الرسل هو لوقا الطبيب الذي كان تلميذا أصلا لبولس. إذا في الاقتباس السابق القس فهيم عزيز يقول أن بولس هو أهم شخصية في تاريخ المسيحية بعد المسيح نفسه، وهو أكثر شخص استطاع أن يفهم عمل سيده ويفسره. سيده هو يسوع المسيح أكثر من أي رجل آخر، أكثر من باقي التلاميذ الذين عاصروا المسيح أصلا وشاهدوه وسمعوه ورأوا معجزاته وسمعوا أقواله وتعليمه وهكذا. بمجرد النظر إلى فهرس العهد الجديد ستستطيع أن تدرك مدى أهمية بولس، فإن العهد الجديد مكون من 27 كتابا. بولس منسوب له حسب الإيمان المسيحي التقليدي 14 رسالة أو 14 كتاب من إجمالي 27 كتاب، بمعنى 52% من إجمالي العهد الجديد منسوب لبولس حسب الإيمان المسيحي التقليدي. وإذا أضفت إلى رسائل بولس 14 كتابي إنجيل لوقا وأعمال الرسل لتلميذ بولس لوقا الطبيب، فإن بولس سيكون له نصيب حوالي ثلثي العهد الجديد. ومع أهمية بولس العظمى في تاريخ المسيحية ونشر المسيحية، إلا أن المسيحيين على إجماع بأن بولس لم يشاهد المسيح عليه السلام ولم يسمع تعاليمه أثناء حياة المسيح عليه السلام على الأرض. موريس توادروس في كتابه المدخل إلى العهد الجديد يتكلم عن اسم بولس ويقول: وكان اسم الرسول أولا شاول، وهو اسم عبري معناه سؤل أو مطلوب، ثم دعي بولس ومعناه الصغير، وعرف بين الأمم بهذا الاسم الأخير. ومن المعروف قطعا بدون شك أن أهم عقائد بولس التي بشر بها هي عقيدة الصلب والفداء. وعقيدة الصلب والفداء مبنية على فكرة نقد الناموس أو نقد العهد القديم، هذا النظام المبني على أهمية اتباع الوصايا والشرائع والأحكام، على عكس الكلام المنسوب للمسيح عليه السلام في الأناجيل عن أهمية التعلق بالناموس واتباع الوصايا والشرائع والأحكام. وقد بشر المسيح بشخص سيدعى صغيرا، وهذا هو معنى اسم بولس، سيعلم بنقد الناموس. في إنجيل متى الإصحاح 5 من العدد 17 إلى 19 المسيح يقول: لا تظنوا أني جئت لأنقذ الناموس أو الأنبياء، ما جئت لأنقذ بل لأكمل. فإن الحق أقول لكم إلى أن تزول السماء والأرض لا يزول حرف واحد أو نقطة واحدة من الناموس حتى يكون الكل. فمن نقض إحدى هذه الوصايا الصغرى
وعلم الناس هكذا يدعى أصغر في ملكوت السماوات، وأما من عمل وعلم فهذا يدعى عظيما في ملكوت السماوات. وبالرغم من أهمية بولس إلا أننا لا نعرف عنه الكثير، وفي الوقت نفسه هو أكثر الشخصيات المسيحية المبكرة التي نعرف عنها الكثير باستثناء المسيح عليه السلام نفسه، بمعنى أننا نعرف عن بولس أكثر مما نعرف عن باقي تلاميذ المسيح عليه السلام كلهم أجمعين. وأهم مصدر يعلمنا عن بولس هو سفر أعمال الرسل المنسوب لتلميذ بولس، وكذلك المعلومات الشخصية التي ذكرها بولس عن نفسه في رسائله. أول ظهور لبولس في التاريخ المسيحي كان في حادثة قتل استفانوس، واستفانوس هذا معروف في التاريخ المسيحي على انه اول شهيد في التاريخ المسيحي بعد موت المسيح عليه السلام ورفعه للسماء. نقرأ سويا نهاية قصة استشهاد استفانوس كما هو موجود في أعمال الرسل الإصحاح 7 من العدد 57. فصاحوا بصوت عظيم وسدوا آذانهم وهجموا عليه. اليهود هجموا على استفانوس، هجموا عليه بنفس واحدة وأخرجوه خارج المدينة ورجموه، والشهود خلعوا ثيابهم عند رجلي شاب يقال له شاول. هذا أول ظهور لبولس باسمه العبراني قبل أن يصير مسيحيا، فهو كان في الأصل يهوديا اسمه شاول. فكانوا يرجمون استفانوس وهو يدعو ويقول أيها الرب يسوع اقبل روحي، ثم جثى على ركبتيه وصرخ بصوت عظيم يا رب لا تقم لهم هذه الخطية. وإذ قال هذا رقد، وكان شاول راضيا بقتله. يعني موت استفانوس كان شيء جعل شاول راضيا. وحدث في ذلك اليوم اضطهاد عظيم على الكنيسة التي في أورشليم، فتشتت الجميع في كور اليهودية والسامرة ما عدا الرسل، وحمل رجال أتقياء استفانوس وعملوا عليه مناحة عظيمة. وأما شاول فكان يسطو على الكنيسة وهو يدخل البيوت ويجر رجالا ونساء ويسلمهم إلى السجن. عند الاطلاع على الترجمات العربية الأخرى لهذا النص الأخير الذي يقول وأما شاول فكان يسطو على الكنيسة، فسنجد الآتي. ترجمة الإنجيل الشريف تقول أما شاول فكان يسعى إلى خراب أمة المسيح. ترجمة الحياة أما شاول فكان يحاول إبادة الكنيسة، وهذه أقرب ترجمة للنص اليوناني. اليسوعية أما شاول فكان يفسد في الكنيسة. العربية المشتركة وكان شاول يسعى إلى خراب الكنيسة، والبوليسية أما شاول فكان يعيث في الكنيسة. وهكذا نجد أن بولس كان عدوا لدودا للمسيحية من بدايتها، وكان يرضى بقتل المسيحيين، وكان يرضى بإبادتهم، وكان يدخل البيوت يجر الرجال والنساء ويسلمهم إلى السجن. هذه نقطة جوهرية جدا وتدعم التصور الذي يقول بأن بولس كان يهوديا أراد أن يفسد دين المسيح، فتظاهر بالمسيحية وغير العقائد المسيحية الحقيقية. وهكذا عندما وجد أن العنف لن يؤدي إلى إبادة الكنيسة وفسدها، أصبح مسيحيا فأفسد العقائد المسيحية من الداخل. أيضا بولس يتكلم عن نفسه في وعظة من وعظاته في أعمال الرسل، يقول في أعمال الرسل الإصحاح 22 من العدد 3، يقول بولس يقول أنا رجل يهودي ولدت في طرسوس كيليكية، ولكن ربيت في هذه المدينة أورشليم مؤدبا عند رجلي غمالائيل على تحقيق الناموس الأبوي، وكنت غيورا لله كما أنتم جميعكم اليوم، واضطهدت هذا الطريق حتى الموت، واضطهدت هذا الطريق حتى الموت، مقيدا ومسلما إلى السجون رجالا ونساء، كما يشهد لي أيضا رئيس الكهنة وجميع المشيخة الذين
إذ أخذت أيضا منهم رسائل للإخوة إلى دمشق، ذهبت لآتي بالذين هناك إلى أورشليم مقيدين لكي يعاقبوا. إذا اطلعنا على ترجمة هذه العبارة واضطهدت هذا الطريق حتى الموت في الترجمات العربية الأخرى سنجد الآتي: ترجمة الإنجيل الشريف: فاضطهدت أتباع هذا الطريق إلى الموت. ترجمة الحياة: فاضطهدت هذا الطريق حتى الموت. اليسوعية: واضطهدت تلك الطريقة حتى الموت. العربية المشتركة ترجمة شديدة جدا: واضطهدت مذهب يسوع أو دين المسيح حتى الموت. البوليسية: ولقد اضطهدت هذا المذهب حتى الموت. واضح جدا العداوة الشديدة جدا التي كانت بين بولس وبين أتباع المسيح ودين المسيح. هو يريد القضاء على هذه الديانة الجديدة بالكامل. أيضا من المقطع السابق نتعلم أن بولس كان خبيرا بأمور الناموس، فقد كان فريسيا من المختصين بدراسة الناموس والشريعة وتفسير النصوص المقدسة. أيضا بولس يتكلم عن نفسه في رسالته الثانية إلى أهل كورنثوس الإصحاح 11 العدد 22 يقول: إن كانوا عبرانيين فأنا عبراني، أو إسرائيليين فأنا إسرائيلي، أو من ذرية إبراهيم فأنا من ذرية إبراهيم. يريد أن يقول أنه يهودي إسرائيلي عبراني أصيل مثل باقي تلاميذ المسيح. أيضا في رسالة بولس إلى أهل روميا الإصحاح 11 العدد الأول يقول: أنا أيضا إسرائيلي من نسل إبراهيم من سبط بنيامين. أيضا بولس يتكلم عن نفسه مرة أخرى في رسالته إلى أهل غلطيا الإصحاح الأول بدءا من العدد 13 يقول: فإنكم سمعتم بسيرتي قبلا في الديانة اليهودية، إني كنت أضطهد كنيسة الله بإفراط وأتلفها، وكنت أتقدم في الديانة اليهودية على كثيرين من أترابي في جنسي، إذ كنت أوفر غيرة في تقليدات آبائي. وعند الاطلاع على ترجمة هذه العبارة من الترجمات العربية الأخرى، عبارة إني كنت أضطهد كنيسة الله بإفراط وأتلفها، نجد في ترجمة الإنجيل الشريف: فقد كنت أضطهد أمة الله أشد الاضطهاد وأحاول أن أمحوها من الوجود. أيضا في ترجمة الحياة: كيف كنت أضطهد كنيسة الله متطرفا إلى أقصى حد ساعيا إلى تخريبها. اليسوعية: إذ كنت أضطهد كنيسة الله غاية الاضطهاد وأحاول تدميرها. العربية المشتركة: وكيف كنت أضطهد كنيسة الله بلا رحمة وأحاول تدميرها. والبوليسية: كيف كنت أضطهد بإفراط كنيسة الله وأدمرها. وهكذا من المقطع السابق نتعلم أيضا العداوة الشديدة جدا التي كان يكنها بولس لأتباع الديانة الجديدة ولهذه الديانة الجديدة دين المسيح. كان يريد محو هذه الديانة من الوجود. كذلك كان متعمقا جدا فيما يخص التقليد اليهودي. أيضا نص آخر في رسالة بولس إلى أهل فيليبي الإصحاح 3 العدد 5، بولس يتكلم عن نفسه ويقول: من جهة الختان مختون في اليوم 8، من جهة الجنس إسرائيلي، من سبط بنيامين عبراني من العبرانيين، من جهة الناموس فريسي. أيضا نستطيع أن نعلم أن بولس كان يعمل في صناعة الخيام من خلال المقطع الموجود في سفر أعمال الرسل الإصحاح 18 من العدد الأول إلى العدد 3 يقول: وبعد هذا مضى بولس من أثينا وجاء إلى كورنثوس، فوجد يهوديا اسمه أكيلا. ثم يقول في العدد 3: ولكونه من صناعتهما أقام عندهما، وكان يعمل لأنهما كان في صناعتهما خياميين، أي يقوموا بصناعة الخيام. بمعنى أن بولس وجد هؤلاء يعملون في صناعة الخيام فعمل معهما لكونه من صناعتهما، يعني
يعملون في نفس صنعة بولس. بعض العلماء يحاولون تفسير سبب عداوة بولس الشديدة لهذه الديانة الجديدة، ديانة المسيح. والغالبية العظمى من العلماء يقولون أن سبب عداوة بولس كيهودي لهذه الديانة الجديدة كانت بسبب أن هذه الديانة الجديدة تعلم بتعاليم متناقضة مع التعاليم اليهودية. من أهم هذه التعاليم المسيحية التي كانت تناقض العقائد اليهودية التعليم بأن يسوع هو المسيح، هو المسيا، وفي نفس الوقت التعليم بأن يسوع بالرغم من أنه هو المسيا فإن يسوع قتل ومات وصلب وأهين. واليهود وجدوا في هذه التعاليم تناقض كبير جدا، ولم يقبلوا أبدا بأن يقال عن المسيا المنتظر إنه قتل وصلب وأهين وهكذا. القس فهيم عزيز في كتابه المدخل إلى العهد الجديد يقول عن بولس: ولكنه كان غيورا جدا في تقليدات آبائه وعليها، فلما رأى أن الطريق المسيحي وتعاليم المسيحيين لا تتفق مع الناموس بل تناقضه، وهذا مخالف لكلام المسيح. المسيح قال: ما جئت لأنقض الناموس أو الأنبياء، ما جئت لأنقض بل لأكمل. هنا فهيم عزيز يقول الطريق المسيحي وتعاليم المسيحيين لا تتفق مع الناموس بل تناقضه، فقد بدأ يضطهد الكنيسة اضطهادا مرا، ويصف الرسول ذلك في غلاطيا وفيليبي، واستمر في ذلك إلى أن أخذ رسائل من رؤساء الكهنة إلى دمشق لكي يضطهد المسيحيين هناك. وفي الطريق قابله السيد بنفسه وتغير طريق حياته تغييرا تاما. هذا التناقض بين التصور المسيحي والناموس اليهودي مذكور في إنجيل لوقا في قصة ظهور المسيح لتلميذي عمواس. نقرأ من إنجيل لوقا الإصحاح 24 بداية من العدد 19. يسوع يسأل تلميذي عمواس قائلا: وما هي؟ فقال: المختصة بيسوع الناصري الذي كان إنسانا نبيا مقتدرا في الفعل والقول أمام الله وجميع الشعب، كيف أسلمه رؤساء الكهنة وحكامنا لقضاء الموت وصلبوا، ونحن كنا نرجو أنه هو المزمع أن يفدي إسرائيل. هذه العبارة الأخيرة، كيف أسلمه رؤساء الكهنة وحكامنا لقضاء الموت وصلبوا، ونحن كنا نرجو أنه المزمع أن يفدي إسرائيل، بمعنى فداء إسرائيل لا يتفق ولا يتسق أبدا مع فكرة تسليم المسيح للموت والصلب. وهكذا نجد أيضا المزيد من النصوص الكثيرة التي تتكلم عن كراهية بولس للمسيحية واضطهاد بولس للمسيحية قبل أن يصير مسيحيا. ففي أعمال الرسل الإصحاح 9 العدد 1 والثاني يقول حسب الترجمة اليسوعية: أما شاول ما زال صدره ينفث تهديدا وتقتيلا لتلاميذ الرب، فقصد إلى عظيم الكهنة وطلب منه رسائل إلى مجامع دمشق، حتى إذا وجد أناسا على هذه الطريقة رجالا ونساء ساقهم موثقين إلى أورشليم. أيضا نجد في أعمال الرسل الإصحاح 22 من العدد 19 إلى 20 حسب الترجمة اليسوعية بولس يتكلم يقول: فقلت يا رب، هم يعلمون أني كنت في كل مجمع أسجن المؤمنين بك وأضربهم بالعصا، وأني كنت حاضرا حين سفك دم شهيدك استفانوس، وكنت موافقا على قتله محافظا على ثياب قاتلي. وهكذا نجد أن بولس كان يشارك في قتل المسيحيين ويشارك أيضا في تعذيبهم. في أعمال الرسل الإصحاح 16 من العدد 10 إلى العدد 12 أيضا حسب الترجمة السبعينية بولس يقول: وهذا ما فعلت في أورشليم إذ تلقيت التفويض من عظماء الكهنة،
فحبست بيدي في السجون عددا كثيرا من القديسين، وكنت موافقا لما اقترع على قتلهم. يعني لما كانت تتم المشورة هل نقتل تلاميذ المسيح أم لا، كان بولس من الذين يوافقون على قتلهم. وكثيرا ما عذبتهم متنقلا من مجمع إلى مجمع لأحملهم على التجديف. لأحملهم على التجديف أي لأحملهم على الكفر. هو يريد أن يردهم عن دينهم. وبلغ مني السخط كل مبلغ حتى أخذت أطاردهم في المدن الغريبة، فمضيت على هذه الحال إلى دمشق، ولي التفويض والتوكيل من عظماء الكهنة. أيضا من النصوص العجيبة التي تبين مدى كراهية بولس لديانة المسيح وللمسيح نفسه طبعا قبل أن يصير مسيحيا، النص الموجود في رسالة بولس الأولى إلى تيموثاوس الإصحاح الأول العدد 13. حسب الترجمة اليسوعية بولس نفسه يقول: أنا الذي كان فيما مضى مجدفا مضطهدا عنيفا. في ترجمة الحياة نجد ترجمة هذه الفقرة: مع أني كنت في الماضي مجدفا عليه، أي على يسوع المسيح، ومضطهدا ومهينا له، يهين المسيح نفسه. وأنا أقول ما زلنا نجد في رسائل بولس المزيد من الإهانة للمسيح عليه السلام. هو الذي يلعن المسيح في رسالته إلى أهل غلاطيا ويقول أن المسيح صار لعنة لأجلنا لأنه مكتوب: ملعون كل من علق على خشبة. هل هناك إهانة أكبر للمسيح من هذا الاعتقاد الذي يجعل المسيح ملعونا؟ أيضا الفقرة السابقة من الترجمة العربية المشتركة بولس يقول: أنا الذي جدف عليه واضطهدوا وشتموا فيما مضى. مع كل هذه الكراهية والعداوة الشديدة جدا، كيف تحول بولس من اليهودية إلى المسيحية؟ كيف صار بولس مسيحيا؟ المسيحيين يعتقدون وفق الموجود في أعمال الرسل أن بولس صار مسيحيا بسبب أن يسوع المسيح نفسه ظهر لبولس أثناء رحلة بولس إلى دمشق من أجل أن يقوم بسجن وتعذيب المسيحيين الذين هربوا من أورشليم إلى دمشق. هذه القصة الجوهرية التي غيرت حياة بولس بالكامل تم ذكرها في سفر أعمال الرسل 3 مرات. إذا قمنا بمقارنة هذه الروايات الثلاثة المختلفة سنجد تناقضات شديدة جدا. الرواية الأولى موجودة في أعمال الرسل الإصحاح 9، والرواية الثانية في أعمال الرسل الإصحاح 22، والرواية الثالثة موجودة في أعمال الرسل الإصحاح 26. الرواية الأولى والثانية أكثر شبها، أما الرواية الثالثة الموجودة في الإصحاح 26 فإنها تحتوي على اختلافات جوهرية، وكأنها قصة جديدة مختلفة تماما عن الرواية الأولى والثانية. وجود اختلافات وتناقضات جوهرية في مثل هذه القصة الهامة جدا تشكك أساسا في ظهور المسيح لبولس. والعجيب أن بولس نفسه يشير إلى إشارة في غاية الأهمية قد يتم استخدامها في التشكيك في قصة بولس نفسه. نجد في رسالة بولس الثانية إلى أهل كورنثوس الإصحاح 11 بدءا من العدد 13 بولس يقول: لأن مثل هؤلاء هم رسل كذبة فعل ماكرون مغيرون شكلهم إلى شبه رسل المسيح. يعني بولس يتكلم عن رسل كذبة يتمثلون بالكذب بتلاميذ المسيح عليه السلام. ثم نجد أن بولس يقول عبارة في غاية العجب، يقول: ولا عجب لأن الشيطان نفسه يغير شكله إلى شبه ملاك نور. كيف نضمن أن الذي ظهر لبولس كان يسوع نفسه ولم يكن شيطانا تمثل لبولس أو حتى ادعى إنه يسوع؟
ونحن نعلم أن بولس لم يرى يسوع من قبل، فكيف سيفرق بين شبيه يسوع ويسوع نفسه؟ قصة إيمان بولس وظهور المسيح له وتحوله إلى المسيحية قصة في غاية العجب. القصة تقول أن بولس أثناء رحلته إلى دمشق ظهر له نور عظيم، وهذا يعني أن يسوع لم يظهر له، هو لم يرى إنسانا، لكنه رأى نور عظيم وسمع صوتا يخاطبه: شاول شاول لماذا تضطهدني؟ وهناك تناقض مشهور جدا في هذه القصة. الذين كانوا مع بولس ماذا كان حالهم؟ رواية تقول أن الذين كانوا مع بولس أبصروا النور ولكنهم لم يسمعوا الصوت، ورواية أخرى تقول بأن الذين كانوا مع بولس سمعوا الصوت ولكنهم لم يبصروا النور. في أعمال الرسل الإصحاح 9 العدد 7 حسب الترجمة اليسوعية النص يقول: وأما رفقاؤه فوقفوا مبهوتين يسمعون الصوت ولا يرون أحدا. في أعمال الرسل الإصحاح 22 العدد 9: ورأى رفقائي النور ولكنهم لم يسمعوا صوت من خاطبني. هذا تناقض صريح جدا. هل سمعوا صوت من خاطبه أم لم يسمعوا صوت من خاطبه؟ هناك تفصيلة في غاية الأهمية. الرواية الأولى والرواية الثانية تقول بأن بولس أصيب بالعمى من شدة النور الذي ظهر له، فأخبره المسيح عليه السلام أن يذهب إلى دمشق وهناك سيعرف ما ينبغي عليه أن يفعل. ثم ظهر المسيح لشخص اسمه حنانية، وهكذا سيكون حنانية سببا في تفتيح عيون بولس ومعرفة بولس لرسالة المسيح وما يريد المسيح من بولس أن يفعله. أما في الرواية الثالثة الموجودة في الإصحاح 26 فلا يوجد أي ذكر لحنانية، ونجد كلاما جديدا منسوب للمسيح عليه السلام. المسيح عليه السلام بنفسه يعلم بولس بشكل مباشر ما يريد المسيح منه أن يفعل. وأنا أرى أن هذه التفصيلة الأخيرة تناقض كبير جدا جدا وجوهري. هل سيكمل بولس المسير إلى دمشق ويقابل حنانية، وحنانية سيفتح عيني بولس ويعلمه رسالة المسيح، أم أن المسيح نفسه عند ظهوره لبولس في الطريق إلى دمشق سيعلمه كل شيء؟ بعض النصارى يقولون بأن بولس اختصر القصة في الرواية الثالثة في الإصحاح 26، لكن أنا أقول هناك أيضا التناقض الجوهري. هل سمعوا الصوت أم لم يسمعوا؟ هناك إشكاليات في هذه الرواية، وهدم هذه الرواية وإبطال مصداقيتها تبطل مصداقية رسولية بولس بالكامل. أيضا هناك نقطة أخرى في غاية الأهمية أكررها كثيرا: من الذي يحكي هذه القصة؟ قصة ظهور المسيح لبولس هي مذكورة في أعمال الرسل. من هو كاتب أعمال الرسل؟ لوقا تلميذ بولس. من أين عرف لوقا تلميذ بولس هذه القصة؟ قطعا من بولس. إذن هناك استدلال دائري، لا يوجد مصدر آخر خارج عن بولس يحكي لنا هذه القصة الهامة. كيف نصدق رواية بولس لهذه القصة الجوهرية وقد كان عدوا لدودا للكنيسة المسيحية ولدين المسيح؟ وهكذا في النهاية نجد أن المسيحيين يؤمنون بأن بولس ظهر له المسيح عليه السلام أثناء رحلته إلى دمشق وغير حياة بولس بالكامل، ومصدر تعاليم بولس المسيح نفسه. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في الفيديو القادم بإذن الله عز وجل سنتكلم عن أهم العقائد التي علم بها بولس وبشر بها في رسائله. في النهاية لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. وإذا كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.